الصدمة ديال الملحدين ليلة القدر. اسمع اسمع، ياك انت كتحسب راسك قاري. كلمة ليلة اربع حروف، كلمة القدر خمسة حروف. الا درنا 4 زائد 5 شحال؟ 9. الا ضربناها ب3 27. ايوا اجي نصدمك، غادي تدور في القران كامل ما غاديش تلقى اكثر من ثلاثة الكلمات. ليلة القدر معاوده في السورة ديال القدر، ليلة القدر معاوده ثلاثة المرات، يعني كما قلت لكم 27 حرف. مرة اخرى كيذكرها الله كيقول ليلة مباركة فيها يفرق كل امر حكيم. يعني الاقدار ديالنا ديال السنة كتنزل الملائكة باش غادي يخدموا ذاك العام معاك، العام كاملة. ها اللي تقرط، ها اللي غادي يتجرح، ها اللي غادي يتزوج، ها اللي غادي يطلق، ها اللي غادي يموت، ها اللي غادي يدير قصيدة، ها اللي يسرب عليه الدار، الله يستر، عليه كل واحد وكيفاش. والدعاء طبعا كيغير القدر، القدر الله كيتغير بالدعاء، لان الرحمة الله سبقت القدر. والرسول صلى الله عليه وسلم كان خارج باش يقول لهم ليلة القدر فوقاش، ولقى جوج كيدابزو مشى يفرقهم، صافي نسى ما قال لهمش، بقات هكاك. العلم الحديث دابا وكذا والحسابات راكم عارفين، الناس كيجتهدوا في هادشي الاعجاز العلمي، عرفوا بالله داك الكلمة كتعني داك الشيء هذا. عندك ما تضيف الملحد العربي ولا ما عندكش؟ نصيحة لخوتي المسلمين، ما تركزوش على ليلة القدر في 27 بالضبط، وانما ذاك العشر الاواخر كاملة الانسان ما فيها باس. العبادة 84 سنة الا عبدتيها 10 ايام، وغير الايام الوتريه غير 5 ايام، وكاع الا درتي انت من راسك 10 ايام او شهر رمضان كله او حياتك كاملة، داك الشيء فضل من الله سبحانه وتعالى.